السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو لو دوفوار ديالنا نيميرو 2 ديال السيمستر 1. آه، الواجب ديال الامتحان الثاني في الدورة الأولى بالنسبة للثالثة إعدادي. عندنا sur la figure ci-dessous on donne AB égale à 8, AC égale à 7, AB كتساوي 8، AC كتساوي 7، BC كتساوي 8، CG كتساوي 6. E un point de AB. لاحظوا E un point de AB كنتمي لا droite AB تيل كو هنايا دايرين معقوفتين يعني قطع AB تيل كو AE هاد المسافة AE كتساوي لنا جوج اي او اف باراليل مع بي سي. هاد او اف راها باراليل، هادي معلومة، او اف باراليل مع بي سي متوازيين. او اف كتوازي لينا بي سي. مزيان. عندنا ا بي من الاحسن نحطو لي ميزور ديما في التمارين. ملي نعطيكم التمرين حط لي ميزور هنايا في سور لا فيغور، حط المقاييس اللي عاطينك حطهم هنايا في الشكل ا بي باش كيساعدوك. نديرو بلون مغاير باش ا بي 8، ا سي 7، ا سي 7، ا سي راه من هنا حتى لهنا، و ا بي راه من هنا حتى لهنا باش ما تدوخش. كاين اللي غيقول دو راه غير ا او. سي جي بي سي، بي سي عاوتاني من هنا حتى لهنا، بي سي 7. متفقين؟ و سي جي 6، سي جي هنا 6. السؤال هو كالكولي ا اف. عندنا ا اف مجهولة، اي او اف. ا اف اي لا ديستونس او اف. هاد ا اف و او اف. هنايا شنو غادي ندير؟ لاحظوا معايا، عندنا هنايا مستقيما نقطة التقاطع هي عندي هنايا هاد الضلع، عندي هاد الضلع، عندي هاد الضلع، لكن ناقصني هاد الضلع. كيفاش غندير نحسبو؟ وعندي هنايا كاين توازي. هادشي فاش كيفكرني؟ يعني il faut l'appeler le théorème de طاليس. يعني نحتاجو مبرهنة طاليس مباشرة. الوغ كنا قلنا باللي مبرهنة طاليس واش غنجيو نطبقوها خصنا جوج شروط: الشرط ديال استقامية النقط والشرط الثاني ديال التوازي. ها هو التوازي كاين، غنشوف استقامية النقط. غنديرو لا سوليسيون. تابع معايا. عندي غنقولو هنا دون لو تريونغل، غنتكلمو بعدا على التريونغل، نحدد دو تريونغل اللي كنهضرو عليه. دون لو ملي نكون نجاوب ديما حدد لي تريونغل. راه هذا جي اف سي راه تريونغل، ا او اف هذا راه تريونغل، هنايا ا بي سي راه تريونغل. حدد لي التريونغل اللي غادي تخدم عليه. الوغ مادام قلنا حنايا بغينا هاد الضلع، يعني نخدمو على التريونغل ا بي سي. دون لو تريونغل ا بي سي اون شنو عندنا؟ عندنا قلنا في المعطيات عندنا او ان بوين دو ا بي، نشيرو ليها. الوغ غنديرو او، غنديرو النقطة او باش نثبتو الاستقامية ديال النقط. او كتنتمي لأ بي، لو سيغمون أ بي. ها هي او كتنتمي لأ بي. مادام كتنتمي ليها نقطة من أ بي كتنتمي لأ بي، يعني او راه نقطة من هاد لو سيغمون، هاد القطعة أ بي. ألوغ أ و او و بي راه في نفس المستقيم، يعني مستقيمية. متفقين؟ اي اف، اف لاش كتنتمي لأ سي، القطعة أ سي. اي اف هذا الرمز راه كيعني تنتمي للقطعة
اسي. اللي مراجع الدرس جيدا وخدم دوك التمارين اللي درت في لاشين راه غادي يفهم هاد الهضره اللي تنقول. واللي باقي ما شافش هادشي يرجع يشوف الدرس عاد يجي يخرج هاد لو دوفوار. اي الشرط الاول ديال الاستقاميه هو التحقق، استقاميه النقط، تبتناه بهاد الطريقه. غنشوفو دابا الشرط الثاني باش نطبقو جوج شروط عاد نطبقو مبرهنة طاليس. اي عندنا هنا في معطى او اف مسهلين عليه كيوازي بي سي. الشرط الثاني هو التوازي، او اف كيوازي ليا هاد او اف كيوازي ليا بي سي. الوغ دابا الشروط بجوج متوفرين، متفقين. اشنو باقي ليا؟ مادام توفر عندي الشروط بجوج، شنو غادي نقول؟ غادي نقول دونك، نكملو هنايا. دونك d'après le théorème de Thalès, on a شنو غنديرو دابا؟ غنديرو لي رابور، غنديرو غنديرو 3 تري كما كنت وريتكم الطريقه في لو كور. غنحط عندي نقطه التقاطع ديال هاد المستقيمين، هو غنحط هنا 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 هنا. هنا غادي نحط النقاط اللي حدا اللي مع عندي او غنحطها. شنو تابع بي غنحطها لتحت، او على بي. ثم هنايا مادام بديت او يعني غنبدا حتى هنا اف. شنو تابع اف سي. وهنا غادي ناخد هذا وناخد هذا هي او اف. ثم هنا كذلك ناخد بي وناخد سي، او اف على بي سي. متفقين؟ دابا بغيت نعرف الطول ديال اف. لاحظوا هنا بغيت الطول ديال اف. او عندي هي جوج، بي عندي هي 8، سي عندي هي 7. خاصني نخرج اف، يعني غادي ناخد هاد الغابور وهاد الغابور. متفقين؟ عندي غنعوضها على بي، غادي نعوضها اف. بغي نمشي بشويه باش ما نحرقوش المراحل، باش نفهموا جميع المراحل. حنا الهدف ديالنا هو هذا اف حيت في السؤال قال لك كالكولي اف. الهدف ديالي هو اف. مزيان. عندي هذا كنعرفو شحال كيساوي، هاد اب كنعرفو شحال كتساوي، سي كنعرفوها كتساوي، اف ما كنعرفوش. دابا غنعوض او كتساوي ليا جوج، بي كتساوي 8. متفقين؟ عندي اف نخليها هي ما عرفهاش، سي غنعوضها، سي هي 7. مزيان. غندير ديك القضيه ديال هنايا، هذا غنضربو كنجيبو لهنا كنضربو في هذا، وهذا كنضربو في اف. شنو غادي ندير؟ غندير جوج مضروبة في 7 كتساوي 8 مضروبة في اف. متفقين؟ باش نمشيو بشويه بشويه. الوغ هاد اف غنخليها في بلاصتها، هاد 8 غنجيبوه هنايا. مادام نجيبوه هنا غنقسموه، دابا جوج في 7 تولي 14. هاد 8 غنجيبوه لتحت هنايا في المقام، تولي 14 على 8. شنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا اف. هاد اف نجيبوه هنا، 14 على 8 نجيبوه هنا، حيت هاد اف هو المجهول اللي ما كنعرفوش. الوغ اف كتساوي ليا 14 على 8. راه بدلنا لهم غير البلايص، هاد اف جبنا بحال ما درنا والو، راه كاين تساوي بيناتهم. الوغ 14 الا قسمناها على 8 في عمليه حسابيه، شوفوا شحال تخرج لكم. غتخرج لكم 1.75. متفقين؟
إذن AF كتساوي لنا 1.75. AF 1.75. مزيان. شنو باقي لينا؟ باقي لينا غادي نشوفو المجهول اللي عندنا هو EF تا هو مجهول، راه هو عندنا هنا. الطريقة اللي غنحسبو بها EF غناخدو عاوتاني قلنا AE AB، حيت AE AB معروفين كيساوي لنا EF على BC تا هو معروف هو 7. الوغ اللي ما معروفش هو اللي غنقلبو عليه هو EF. متفقين؟ الوغ AE غنعوضوها بنفس الطريقة، 2 AB 8 EF مجهول نخلوه هو BC نعوضوها ب7 نفس الطريقة. غادي نجيبو 7 نضربوها في 2 في 7 8 غتمشي تضرب في EF. الوغ غتبقى لي هنا EF توهي 14. ولاتي هنايا كاين شي AB، عندي AB كتساوي 8 AE 2 على 8 EF على BC تساوي 7. الوغ 14 على 8 باغدون هنايا BC راه كتساوي 8. BC لاحظوا BC 8 كنا غلطنا هنايا، BC راه 8 فاش جينا نعوضوها غلطنا 8 ماشي 7. ها هي BC في المعطيات 8، غير هنا جيت نكتب 8 ولا نكتب 7. الوغ BC غتكون هنا 8. مزيان، هنا 8 حتى نضربوها في 2 8. هنايا 8 في 2 16 على 8 دونك 16 على 8 هي 2. الوغ EF غتساوي ليا 2. متفقين؟ دابا غادي ندوزو للسؤال 2. السؤال الثاني، عندي السؤال الثاني لا دغواط GF، ها هي GF باسون باغ F كتمر لنا من F وكتقطع BC كوب BC اون G، كتقطع لنا BC اون G. montrer que GF est en parallèle à AB. montrer que GF هاد لا دغواط GF باراليل مع AB. متفقين؟ هنايا شنو الطريقة اللي غادي نطبقو؟ هنايا في لا كيسيون 2 غادي نحاولو نثبتو بلي GF باراليل مع AB. هذه هنا مبرهنة اللي كنستعملو هنا، كنستعملو مبرهنة ديال طاليس العكسية، لو ريسيبروك دو تيوريم دو طاليس. قبل ما نستعملو لو ريسيبروك دو تيوريم دو طاليس كنحتاجو 2 ديال الشروط: استقامية النقط، عاد كنحتاجو الرابور خاص يكون كيساوي الرابور مثلا ديال CF على CA كيساوي CG على CB. المهم غادي نشوفو هادشي في هنايا في الحل. دون ديما نذكرو لو تريونغل اللي كنخدمو عليه. دون لو تريونغل عندي دون لو تريونغل ABC قلنا لاحظ عندك هنايا F كتنتمي لأسي، A G كتنتمي لبيسي. دونك هنايا لي بوين كيفاش خاصو يكونوا مستقيمين او دون لو ميم اوردر، يكونوا في نفس الترتيب. حيت الا بدينا هنايا سي اف على سي ا خاص يكونوا في نفس الترتيب. حتى هنا ما نجيوش نديرو هنا سي بي على سي جي، لا، حيت بدينا هنا باف سي اف خاصنا نبداو حتى هنا سي جي.
عاد سي بي. متفقين؟ الوغ لي بوين سي اف A et C, G, B sont alignés. Sont alignés مستقيمية dans le même ordre. في نفس الترتيب. دابا الشرط توفر ديال استقامية النقط. غادي نشوفو الشرط الثاني. اي قلنا سي اف على سي ا. سي اف على سي ا. غنعوضوه. سي اف شحال كيساوي لينا؟ هنايا سي اف باش نخرجوها قلنا سي اف شحال كيساوي لينا؟ لاحظوا سي اف كيساوي لينا سي ا ناقص 1 ناقص ا اف. كيساوي لنا سي ا ناقص ا اف. غنعوضو سي ا. سي ا هي 7 و ا اف 1.75. الوغ هنايا 7 إلا حيدنا منها 1.75 غتبقى لنا 5.25. متفقين؟ الوغ سي اف نعوضوها ب5.25 على سي ا. سي ا اللي هي 7. غادي نحسبو هاد لو رابور. الوغ 5.25 على 7 هي 0.75. غنشوفو هاد لو رابور واش كيساوي الرابور الثاني. اي غنشوفو مادام درنا السي اف على السي ا هنا نديرو السي جي على السي بي. سي جي على السي بي. غنشوفو سي جي كتساوي لنا 6 و سي بي كتساوي لنا 8. الوغ إلا قسمنا 6 على 8 غادي تعطينا 0.75. الوغ لاحظوا عندي مادام عندي هاد الغابور سي اف على سي ا كيساوي ليا سي جي على سي بي. الوغ سي اف على سي ا كيساوي ليا سي جي على سي بي كيساوي 0.75. متفقين؟ d'où d'après le réciproque du théorème de Thalès, on conclut que عندنا جي اف هنا كيتبان بلي جي اف باراليل ا بي. من خلال هاد لو رابور كنستنتجو الا كان متساوي عندنا بلي جي اف كيوازي لينا ا بي. متفقين؟ انتهينا من ليكزارسيس 1. نتلاقاو ان شاء الله في ليكزارسيس 2 نكملو لو دوفوار ديالنا. الى اللقاء.